تاع 2015 كارثة. اولا كما الى الشعب الجزائري اللي هذو المفقودين او الاموات اللي ماتوا في حج مكة المكرمه، نطلبوا من اهلهم الصبر، وحتى المفقودين ان شاء الله كش ما يكون عليهم ان شاء الله. وحنا من ولاية المديه عندنا مفقود سموه سويحه الموسى، اللي الى يومنا هذا الاهل تاعو مازال ما عندهمش عليه على علم. يقول لك كلما دخلت امه لعنت اختها، كما يقول لك رحل بربارة وجاء عزوزة، ولا تتغير شيء من هذا الديوان الوطني للحج. الحج تاع 2014 المبلغ اللي داروه 36 مليون، السنة داروا 41 مليون و200. الشعب الجزائري أو الحجاج تاعنا هكذا كانوا يستبشرون خيرا، حاجة تكون أحسن من العام 2014. الا الشيء صبنا كيما البارح كيما اليوم كيف كيف. المشكل اليوم اللي راه مطروح الديوان الوطني تاع الحج هذا، c'est-à-dire كيما يقول لك الانسان سي بربره هذا او اللجنة المشتركة تاعو اللي هي من الماليه، من السياحه، من قصدك سي عزوزه؟ لا، من بربره سابقا. نعم. داروا عقد هذا تاع العقد اللي على جال تاع الفنادق هما السرير، داروا بمبلغ 7300 ريال للسرير للحاج. سي عزوزه هذا يلغي العقد اللي داروه لمدة 3 سنوات، لانه هذا هو السؤال المطروح، مال العام اين هو ذهب؟ لانه تشوف هذا ال 7300 هبطت الى 6300 ريال للسرير، نقص 1000 ريال. وحنا نعرفوا باللي ريال يساوي 28 بالتحويل تاعو حوالي 3 ملايين بالسنتيم بالملايين. احسب 28800 حاج اضربها على 1000 ريال، حوالي 100 مليار بالسعر تاعنا. من السنوات اللي سابقه اللي جازت عليها الاموال هذه اللي كانوا يدوها الناس غرباء، هذه نقدر نبني بها انا مدينة بوكزول، هذه يعني نقدر نبني بها ابناء اموال السمسره، اموال تبزنيس. هذا محمد ناصر اللي دار معاه عقد سي بربره، وزاد دار معاه عقد هذا سي عزوزه، نفس الشخص اللي 7300 حبطت كذا. وحنايا عندنا تقارير مؤكدة يقدر الستري تاع الحاج يجيبوه ب 4000 للريال. طيب اسمح لي سي طاهر، يعني هذا الشيء جميل هذه السنة انه انخفض سعر السرير، هذا شيء يحسب للديوان، يحسب لمديره الجديد عزوزه، أليس كذلك؟ صح. يعني حاجة إيجابية، حاجة إيجابية مش سلبية. بصح هنايا الشيء المذكور أعلاه على أنه هو المبلغ المذكور يكون 4000 ريال، ما كانش أكثر. طيب أنت تشوف فيها 6000، يعني فيها وش فيها؟ فيها هامش تاع بزنسة، هامش تاع سمسرة. فيها بزنسة. طيب جميل جدا، جميل جدا. سي مصطفى عطله بن عطله، تفضل. العنوان الكبير، سمعت كلام الضيف، العنوان الكبير لحج هذه السنة ماذا تطلق عليه أنت؟ لا هو صلى على النبي. هو بالنسبة للحج النقائص موجودة.